قد يقول البعض منا: هل أن الفرج والفرج حادثة عظيمة في عالم الوجود، الإمام عندما يظهر يقلب الموازين وينقض حضارات ويقيم حضارة خالدة إلى يوم القيامة. أنا دعائي في جوف الليل، دعائي أنا في زاوية من الزوايا، دعاء عجوزة في بيتها، هل هذا الدعاء يعجل الفرج؟ حادثة بهذه الأهمية، الفرج مثلا مكتوب في اليوم الفلاني، طبعا في يوم الجمعة ظهوره، ولكن في الأسبوع الفلاني، هل يعقل أن بدعائي أنا المستضعف، أنا الفقير المسكين، رب العالمين يقدم الفرج أسبوعا، وأنتم تعرفون ما قيمة هذا الأسبوع في تاريخ الإنسانية؟ يعني في أسبوع تقدم نجاة مليارات البشر، هذه حادثة عظيمة جدا. هل من المعقول ذلك؟ نقول نعم. الإمام الصادق عليه السلام وهو أحد أركان هذه المدرسة يقول: نعم، دعاؤك أنت يعجل من فرجه صلوات الله وسلامه عليه. يقول عليه السلام: فلما طال على بني إسرائيل العذاب ضجوا وبكوا إلى الله 40 صباحا، فأوحى الله عز وجل إلى موسى وهارون يخلصهم من فرعون، فحط عنهم 70 سنة، 170 سنة كان المقدر أن يكون الخلاص من فرعون وظلمه الذي كان يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. 40 صباحا ضجوا إلى الله عز وجل. يقول الإمام الصادق عليه السلام: قدم الظهور، قدم الفرج لهم 170 سنة، يا لها من سنوات. فقال أبو عبد الله عليه السلام: هكذا أنتم لو فعلتم لفرج الله عنا. إذا ادعوا لفرجكم وفرج وتعجيل غيبة إمامكم. يقول: فأما إذا لم تكونوا، إذا ما دعوتم حق الدعاء، فإن الأمر ينتهي إلى منتهاه. هنالك زمان مقدر، أقصى تاريخ، هذا التاريخ هو الذي يمشي، ولكن إذا دعوت من الممكن رب العالمين أن يقلص هذه الفترة من زمان.